السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متابعينا في قناة تجمع الدولي لأصدقاء الحسون على اليوتيوب ومجموعة الحسون على الفيسبوك. قبل أن أبدأ هذا الموضوع إخواني الكرام، أعتذر عن هذا المشهد والذي يخص أحد الإناث التي أنتجتها في الموسم الماضي، بحيث أنني وجدتها هذا الصباح عالقة من رأسها ما بين أسلاك القفص للأسف، لكن قدر الله ما شاء فعل. لكنني سوف أحاول أن أغتنم هذه الفرصة حتى أوضح بعض الأمور للمربين عندما يموت أحد طيورهم، بحيث أنه كمربين محترفين لا يمكننا أن نرمي هذا الطائر مباشرة ثم نقتني طائر آخر من السوق وهكذا دواليك، لأنك في الأخير سوف تقع في نفس المشكلة وسوف تشتري العديد من الحساسين وسوف تموت في الأخير. ولهذا وكمربين محترفين سوف نحاول اتباع بعض الخطوات حتى لا نفقد المزيد من طيورنا. من بين الأمور التي يجب اتباعها إخواني الكرام عند موت أحد طيورنا، فيجب أن نحاول بحث ماضي هذا الطائر، هل كان مصاب بمرض معدي، مرض مزمن إلى غير ذلك، بحيث أنه إذا كان مصاب بمرض معدي وهذا الطائر مثلا كان موجود مع طيور أخرى في نفس القفص، فتأكد أن هذه الطيور سوف تموت لاحقا بسبب العدوى. ولهذا عند موت الطائر يجب أن نتأكد أنه كان خالي من الأمراض المعدية، وإذا كان به مرض معدي فمن الأفضل أن نقوم بتقديم بعض العلاج أو بعض المضادات الحيوية من أجل الوقاية وحتى لا نفقد الطيور الأخرى. أيضا إخواني الكرام، أكبر مشكل قد يقع فيه المربي هو أن يجلب طائر مباشرة من السوق ويضعه مع باقي الطيور في قفص واحد، بحيث أنه لن تعرف إذا كان هذا الطائر مصاب بمرض ما، وبالتالي سوف ينقل العدوى إلى باقي الطيور مما يؤدي إلى فقدانها طائرا تلو الآخر. ولهذا عندما نشتري طائر من الخارج يجب علينا أن نضعه في قفص خاص حتى نتأكد من خلوه من جميع الأمراض، ثم بعد ذلك نقوم بإطلاقه مع الطيور الأخرى. أيضا إخواني الكرام يجب علينا أن نقوم بتعقيم القفص جيدا بالماء والجافيل والكلور إلى غير ذلك، حتى نضمن تعقيم القفص من هذا المرض الذي أصيب به الطائر، وحتى نعقم القفص من التلوث حتى لا تصاب الطيور الأخرى أو الطيور التي سوف نضعها في هذا القفص مرة أخرى. ولهذا يجب علينا تعقيم القفص جيدا ثم وضعه في الشمس لمدة بسيطة، ثم بعد ذلك نقوم بوضع الطيور الجديدة فيه. أيضا إخواني يجب علينا تعقيم كل مستلزمات ذلك القفص من مشربيات ومآكل إلى غير ذلك بماء ساخن وماء الجافيل أيضا، حتى نضمن تعقيم هذه المستلزمات من المرض الذي أصيب به الطائر حتى لا تمرض بقية الطيور ونفقدها في الأخير بسبب نفس المرض. وفي الأخير إخواني الكرام، إن مات أحد طيورنا فمن الأفضل أن نفكر في المشكلة، هل نحن السبب؟ هل لم نطعمه جيدا؟ هل لم نعتني به جيدا؟ لم ننظف القفص ولهذا مرض الطائر؟ هل قمنا بإحضار طائر مريض من الخارج وقمنا بإدخاله مباشرة على الطيور مما سبب انتقال العدوى بين الطيور؟ كل هذه الأمور يجب أن نفكر فيها كمربين محترفين، والمربي المحترف هو من يتعلم من أخطائه. إلى هنا إخواني الكرام نصل إلى نهاية هذا الفيديو. يمكنكم أيضا متابعة الفيديو السابق والذي يخص حياة فرخ طائر الحسون منذ الفقس إلى غاية الفطام، والذي تجدونه في الشرح أسفل هذا الفيديو. يسعدنا أيضا تسجيل اشتراككم على قناتنا ليصلكم كل ما هو مميز. نراكم بإذن الله تعالى في موضوع آخر. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.